أهلا وسهلا، مرحبا بكم على قناة باب كندا، قناة ثانية كندا والعالم، وعلى الفيسبوك. دائما معكم. تكلمت لكم على واحد الحلقة الأسبوع الماضي. كاينة واحد المقاطعة أنغلوفون إنجليزية غتعمل نفس التدابير في ميدان الهجرة، ألا وهي غادي تحيد ليميا UMT في بعض القطاعات، وغادي تسرع الإجراءات، لأن هذه حتى هي كتعرف واحد النقص كبير ديال اليد العاملة في جميع القطاعات المهمة. هذه المقاطعة كتعتبر من أحسن المقاطعات اللي كتأدي الرواتب العليا لميور سالير أو كندا. غتعرفوها في الويست، وغنية بمعنى الكلمة، مختصة بالناس الناطقة بالإنجليزية أو الناس الناطقين بالفرنسية، حيت كتدخل في موبيليتي فرانكوفون حتى هي. هذه المقاطعة ألا وهي مقاطعة ساشكوان. ساشكوان هذه مقاطعة جميلة وغنية، عندهم بترول وعندهم لي فيرم، يعني لي فيرم و لي تير اغريكول، يعني مناطق شاسعة ديال القمح وتربية الأبقار، كيصدروا اللحوم، وعندهم البترول. يعني هذه وما فيهاش عدد السكان، يعني لا بوبولاسيون ديالهم عدد السكان قلال مقارنة مع كيبيك ومع أونتاريو. قلت لكم في مود نوفمبر عملوا القانون وطبق في ديسمبر. هذا الشيء كيخص جميع الفئات، الناس اللي متواجده داخل كندا وخارج كندا. دائما راه كتعرفوا ان القناه كنتوجهوا للناس خارج كندا نتوما، وحتى الناس اللي كيسمعوا من داخل كندا. كاين واحد الجمهور مهم لا باس به، كاينين في وضع عندهم ما عندهمش اقامات دائمه ولا جنسيه، وحتى اللي عنده اقامه دائمه وبغى يبدل المقاطعه فرصه. لما كانت عاجبك المقاطعه ديال الكيبيك وغيرها. كنتكلم عليكم بالنسبه للناس، سيبوزون انت غادي تابليكي على دي زوفر دومبلوا، على عقود مباشره في الكيشي امبلوا ديالهم، ولا عندك بروفيل، ممكن دير بروفيل ديالك في ديكلاراسيون دانتيغي، يعني كتعطيهم لانتيغي، كتقول لهم شوفوا انا عندي لي كومبيتونس وعندي اش ظهر لكم، شوفوا البروفيل ديالي. هي هذه ديكلاراسيون دانتيغي في السيت ديال الغوفرنمون ديالهم ديال ساشكوان. هادو سيبوزون شي امبلويور، كنشرح لكم بالتفصيل ابوبخي هاد التغييرات اللي عملوا. شافك المؤهلات وشافك انه بغاك، يعني مشغل شركه كيف ما كان بغى يوظفك. كاين كتعطيه الحكومه انه كتعفيه من ليميا. راه ليميا كتبقى عائق شويه، كيبقى واحد الحاجز كبير، يعني ما كيضطرش يدوز من ديك الاجراءات ديال ليميا. واش يقدروا يعطوه ليميا، ما يعطوش، عابش يعطيك لافر دومبلوا، واش كيعفيوه. اتكلم في معظم القطاعات، كاين شي قطاعات نو لي ميتي ريغلومونتي كيبقاو هادوك. هذا بالنسبه للناس اللي ممكن عندك تيست لينغويستيك، عندك اختبار لغه يعني، وعندك دبلومات، ممكن تعمل هذه القضيه هذه، دير ديكلاراسيون دانتيغي في لو سيت ديالهم، وكدير حتى اوتو ايفالياسيون قبل ما تعملها. هادشي كيبقى مجاني، لوطو ايفالياسيون كتعملها. سينو الناس اللي ما بغاوش يجيو كوم ديكلاراسيون دانتيغي، يعني كوم ريزيدون بيرمانون اوتمون كاليفي ولا هادي، ممكن تابليكيو على العقود اللي غادي نوريكم في الكيشي امبلوا ديالهم. هذا كيشي امبلوا حكومي غوفرنمونتال كنديان، ولكن كل مقاطعه عندها السيكسيون ديالها، فيهم عقود عمل كثيره. سي سور خصك تختاروا تسيبليو العقود اللي كتناسب المؤهلات ديالك، وكتناسب وكتعرف نقص كبير، وكتحاول. لانك يقدر مشغل، راه بعض المرات المشغل غير مؤهل باش يعطيك، راه باغي يد عامله اجنبيه ولا غيرها، ولكن راه غير مؤهل باش يجيب عامل اجنبي. ماشي اي واحد يقدر يجيب عامل اجنبي، ما تمشوش غالطين. راه كيطيحوا الناس في مشاكل. راه ممكن واحد هنا عنده حانوت ولا عنده بقاله ولا عنده بتي سوبر مارشي، عائلتك ولا صاحبك يقول لك نعمل لك عقد عمل، راه يعملوا قانوني، راه هو عمل لك العقد قانوني، ما فيهش نصب، راه عملوه. ولكن راه كيعرف راسو انه غير مؤهل، ما عندوش حق باش يكون في يجيب ليميا ولا يو ام تي.
كاين اللي كيكون في لا ليست نوار، هادشي تكلمت عليه والناس ما عارفينوش. كاين مشغلون شركات في ليست نوار، يعني عمره ما يقدر يجيب شي واحد ديجا دار شي حاجه خارجه القانون، كيعرف راسو راه في لا ليست نوار، ورغم ذلك كيعملوا دي زوفر دومبلوا. كاين اللي كيقدر يبيعوهم بواحد الطرق ملتويه في البلدان، واش شفناه. علاش خص حنا راه كاين اجراءات كتاكد ان هاد لومبلويا يبا سيغ لا ليست نوار ديال النمر، ممنوع عليه يعطي عقد عمل اجنبي. داخل كندا وي، اجنبي نو، هو عارف هادشي. كاين اللي ما عندوش الخبره وما عارفش شنو هي هاد الاجنبي، بالنسبه ليه هو ما تنساوش الناس راه ما كيفهموش بزاف هنا في هاد البروسيدور ديال ليميغراسيون. بالنسبه له كيقول لك وي جو فوز اكسبت هكا لوفر دومبلوا، ولكن هو ما عارفش ديك الاجراءات ديال الليميا وداك الشيء. كاين اللي ما كيبغيش بحال هادشي. الاكثريه دابا بهاد الظروف اللي واقعه ولاو كيتونجاجاو في هادشي، ولاو كيديروا مجهود. وحتى الغوفرنمون علاش عملات لهم هاد الطريقه اللي كنشرحها، عفاتهم من هاد ليميا حيت بروسيدور وخصو يخلص واحد المبلغ وكيتسنى. حيداتو ليهم ماشي جميع قطاعات، معظم النقل، السياحه، الصحه، التربيه، ليديكاسيون، كلهم هادو. ندخلوا الموضوع باش تشوفوا جوج الناس كيفاش تقدروا تقدموا عليها، وقدموا لان القانون راه خرج ديسمبر، اوني او موا ديسمبر. ندخلوا الموضوع. كيف كتشوفوا كندا لا ساسكاتشوان annonce un nouveau programme d'immigration. كنتكلم معكم هذا راه تلونسا le 29 novembre 2021. Le programme pilote pour les compétences difficiles à pourvoir a été mis en place pour répondre aux besoins du marché du travail de la Saskatchewan dans des secteurs clés. الشيء ما غاديش نعاودو. programme pilote permettra aux employeurs de la Saskatchewan de recruter des talents internationaux dans certains emplois requis. كتشوفوها ها هي لي بوست ادميسيبل. هادشي ما غاديش نعاودو، هوني شرحت لكم هادشي كله عرفتو وشفتو وتكلمت عليه في حلقه قبل. المهم عندي ها هو، يعني دائما كنعطيكم الامور باش تعرفوها راه فيابل كريديبل وماشي كلام اجل كلام. فابريك الميادين المطلوبه: لا سونتي، لا فابريكاسيون، الفلاحه، تكنولوجي اغريكول يعني الفلاحه للتقنيين وكلهم، البناء، لوتيلري، لا فونت او ديتاي، سوبرمارشي، les agents d'accueil, les préposés d'accueil, كلهم هاد الميادين هادي. La demande d'emploi dans notre province est forte. Il ne fera qu'augmenter les grands projets économiques récemment annoncés en Saskatchewan, déclaré le ministre d'immigration. يعني هادي كلام ديال المينيستر ديميغراسيون ديالهم. هذه راه مقاطعه سهله مقارنه مع كيبيك باش نتفاهموا اجراءات الهجره ديالهم اسهل ما يكون مقارنه مع كيبيك، ماشي مقارنه مع دوله اخرى. كاينين بزاف الميادين ها هو فوزافي ان امبلوا. هادشي كله اللي شرحتو كيطلبوا atteindre le niveau minimum de compétences officielles canadiennes. حتى اللغه واختبار اللغه ما كاينينش في شي قطاعات، وي ما كاينينش شي قطاع. satisfaire aux exigences minimales en matière d'éducation d'expérience pratique. minimale الحد الادنى، عام بالنسبه للاجنبي و6 موا بالنسبه لواحد متواجد هنا. شيء اللي باغيين يقولوا به في هذا الميدان هذا. كيفاش ديكلاراسيون دانتيغي غادي تمشيو؟ ها هو نخلي لكم دائما الرابط تحت العنوان. الناس اللي كتلتحق بالقناه ما تنساوش تشاركوا وبارطاجيو ووزعوا هاد الفيديوهات باش تعم الفائده. دائما تحت العنوان الروابط. اللي بغى يعمل ديكلاراسيون دانتيغي ممكن ها هو غادي نخليه لكم. travailleur international qualifié ayant une offre d'emploi، اللي عنده ديجا اوفر دومبلوا هي هادي خصك تبدا بها. qualifié international qualifié profession en demande، بلا ما تحتاج يعني كتمشي على ديكلاراسيون بلا ما تحتاج اوفر دومبلوا. اونتري اكسبريس هي اللي كتكلم عليها بالنسبه للناس اخرين. اكسبيريونس، الناس اللي متواجدين هنا بالمقاطعه حتى هم راه كاينين ناس متواجدين ببيرمي ترافاي اوفير ولا فيرمي ولا دي زيتيديون كلهم. كيفاش غادي تمشيو؟ كاين شي امبلوا ديال المقاطعه ها هو فيه جميع 3135 هادي شوفور. هادو شوفور اللي مطلوبين. سي سور ملي كتابليكي لا لقيتي ان راه خاص بالمتواجدين اوبلي لو شوف واحد اخر. راه كاينين دي ميلي الالاف ديال لي بوست، يعني خصك تقلب ودير مجهود. ما يمكنش لك تعملها في 2 دقائق
خصك تعملها في 4 سوايع ولا 5 ديال البحث. تبحث على المكان سميتو والمهنه المناسبه. راه ماشي غادي تجي تكليكي اوكي صافي سالينا، نو. 1 2 3 هذا هو المبدا، وقلب وخذ الوقت. كيفاش الناس ما عمرهم ما عندهم شي. خصك ديرو هنا اوفغيغ اون سيسيون. ها هي شيرشور دومبلوا، درنا عليه حلقات. كنظن الناس اللي اول مره راجعوا الحلقه كيفاش تعملوا حساب باش تكونوا عندكم هنا السي في ديالكم بالطريقه الفرنسيه ولا الانجليزيه، طريقه كنديه، يكون ديجا هنا باش تابليكي فيه. الناس اللي عندهم لونطري اكسبريس عندك ان نيميرو جوملاج كنتكلم عليه دائما. كنظن راه عندكم حساب هنا، كتدخل الحساب ديالك وكتجيملي في هذا لو سيت ديال كيش امبلوا ديال شكون راهم طالبين يد عامله كبيره. هذه مقاطعه وحيدات لي في بعض القطاعات، وحتى اللغه في بعض القطاعات مينيمال، حد ادنى، يعني خصك تواصل، وتجربه سنه وما فوق. كنتمنى لكم التوفيق. وزعوا لي فيديو. شكرا.